تبغى الجنة صح، بس انك ما تصلي او انك تأخر الصلاة او انك مقصر بالصلاة بجميع انواعها. طيب اسمعني زين، بعطيك دعاء وانشر هذا الدعاء باللي تقدر عليه. انشر هذا الدعاء، ترى ما تدري يمكن انك تنشر هذا المقطع الواحد ويجي يصلي بسبب انك نشرت له، ولك الاجر الى يوم القيامة. اسمعني زين وركز، تراه دعاء من القرآن اللي هو رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل الدعاء. بس لا يليك اي شيء عن الصلاة، قول هذا الدعاء وبإذن الله بعد هذا المقطع انك